अल्लाह वाला आदि का वसाबी का या सय्यदी या हबीब अल्लाह। बच्चों ऊंची आवाज से पढ़ो अस्सलातु वस्सलामु अलैका या أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم بسم الله الرحمن الرحيم والتين
والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين آمنت بالله صدق الله العظيم माशाअल्लाह जनाब हाफिज कारी दिलशाद साहब ने बड़ी मोहब्बत के साथ और बड़ी अकीदत के साथ तिलावत कुरान करीम को अल्लाह की बारगाह में खूबसूरत अंदाज में अपनी हाजिरी का नजराना पेश किया। अल्लाह पाक कबूल